الحب ماشي كما علمونا. اليوم عيد الحب والناس كاملين كيشريو ورد، كيكتبوا كنبغيك وكيصوروا لحظات مثالية. ولكن خليني نسولك واحد السؤال، واش الحب هو هادشي كامل ولا يمكن تعلمنا الحب غلط من الاول؟ اول مرة عرفتي فيها الحب ما كنتيش في شي علاقة، كنتي في داركم، كنت في الطريقة اللي كانوا كيهضروا معاك بها، في الطريقة اللي كانوا كيتعاملوا مع مشاعرك، في الطريقة اللي كانوا كيقبلوك بها ولا ما كيقبلوكش. الا كان الحب مرتبط بالشروط، الا نجحتي نبغيك، والا سمعتي الكلام نرضي عليك، راه دماغك تعلم واحد الحاجة خطيرة، باش نتبغى ولا يبغيوني الناس خاصني نستاهل. ومن بعد كتكبر وكتولي كتقلب على نفس الاحساس، كتقلب على شي حد يخليك تحس بالقيمة، ولكن في نفس الوقت كتخاف يتخلى عليك، كتخاف ما تبقاش كافي، كتخاف يرجع داك الاحساس القديم. وهنا كتولي كتخلط ما بين الحب والتعلق. التعلق كيقول ما نقدرش نعيش بلا بيك، ولكن الحب الحقيقي كيقول نقدر نعيش ولكن نختارك. بزاف ما كنقلبوش على الحب، كنقلبو على جبر الخواطر، كنقلبو على شي حد يعوض داك الحضن اللي ما كانش، كنقلبو على شي حد يسمع داك الطفل اللي فينا. ولكن المشكل الا ما داويتيش هاد الجروح غادي تبغي بواحد الطريقة خايبة، غادي تحب بخوف، وغادي تغار بخوف، وغادي تشبت بخوف، وغادي تبكي بخوف. وهذا الشيء ماشي حب. الحب ماشي هو نراقبك، الحب ماشي هو قلق دائم، الحب ماشي هو نختبرك، الحب امان. الحب هو نكون على طبيعتي وما نحسش براسي خاصني نمثل. الحب هو ملي نغلط وما نخافش يتبدل معايا التعامل. الحب هو ملي نقول اليوم انا ضعيف ولكن ما تحسش بالنقص. ولكن خليني نكون صريح معاكم، الا كنتي تربيتي على الاهمال غادي تحس بالامان شي حاجة غريبة، الا كنتي تربيتي على المقارنة غادي تبقى ديما كتشك في راسك، والا كنتي الطفل المسؤول قبل وقته غادي تحاول تصلح كل شيء حتى على حساب راحتك. وهنا خاصك توقف وتسول راسك، واش انا كنحب ولا غير كنخاف يتعاود ليا الماضي؟ الحب ما كيجيش باش ينقذك، ما كيجيش باش يعوضك، ما كيجيش باش يداويك. الحب كيجي ملي تكون بديتي كداوي راسك، ملي تولي انت الامان ديال راسك، ملي تولي تعرف قيمتك بلا ما تحتاج شي حد ياكدها عليك كل نهار. اليوم عيد الحب، ولكن يمكن اول واحد خاصك تهديه الحب هو انت. سامح راسك، سامح اختياراتك، سامح داك الطفل اللي كان كيقلب غير على شوية ديال الاهتمام. الحب ما كيجرحكش باش يربيك، ما كيهددكش باش يبقى، ما كيخليكش تشك في راسك. الحب الحقيقي كيخليك ترتاح، وإلا عمرك ما حسيتي بيه ماشي حيت ما كتستاهلش، يمكن غير ما تعلمتيش الحب الصحيح. قبل ما تسالي هاد الحلقة بغيتك دير حاجة بسيطة، حط يديك على قلبك وسول راسك، واش انا كنحب خوف ولا كنحب بامان؟ واذا اكتشفتي انك مازال كتتعلم فراه عادي. الحب ماشي شي حاجة تولدنا عارفينها، الحب سلوك كيتعلم. وملي كتقرر تبدا تحب راسك كتبدل كاع العلاقات ديالك. الا كان شي حد خاصو يسمع هاد الهضرة اليوم يمكن هو انت. وحنا هنا باش نفكروا بعضياتنا ان الحب ماشي الم، الحب امان.